مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا رحت مكان للحجامة، جذبني المكان، كلش حلو وراقي، والنظافة والترتيب والدقة بالعمل. هنا رحت مركز حجامة بالأعظمية بنات. هسه إن شاء الله أذكر لكم العنوان وأعوف لكم الرقم على مود تتصلون بالبنية، بس تقولوا لها من طرف أم نذير. إن شاء الله تقوم بالواجب حبيبتنا أختنا زينب. هنا الزيوت عندها طبيعية كلها، شغل ايد من معامل، كلها على شغل ايديها هي، والعسل عندها طبيعي وعندها الخل الطبيعي همينه. بنات، هنا الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا ان نحجم، افضل ما تداويتم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افضل ما تداويتم به هي الحجامه. اوقات الحجامه بنات هي يوم 17 و19 و21، هذا شفاء من كل داء. الحجامة هي شنو نسويها؟ هي اكو دم يكون فاسد داخل الجسم، يكون راكد، فبعد ما تسوين هاي الحجامة تتنشط الدورة الدموية عندك، فيقوم العمل بالدم يكون سلس وما بي اي اضرار عليكم. هنا قبل الحجامة بساعتين تقطعين الأكل، لازم تسبحين، بعدها تروحين تسوين الحجامة. هاي مثل ما يشوفون الشهادات اللي ماخذتهن هي، ونوعية الحجامة هي نوعيتين، الجافة والرطبة. طبعا عندها العلاج الطبيعي، عندها مالت العفو الزنابير همينة موجودة والنحل، هاي قرصة. ومع العلم عندها أشياء كلش هواية. إن شاء الله تزوروها وتشوفون العمل اللي هي تعمل به. الله يبارك بيها، وإن شاء الله يا ربي يرزقها من أوسع أبوابه. طبعا وإيدها ما شاء الله في غاية الخفية. هذه العفو مال العلاج الطبيعي، مثل ما تشوفون هنا الترتيب اللي عندها غاية الروعة. مع ألف سلامة حبايبي.